بكم معنا في عدد جديد لاستوديو سبور. ضيفنا اليوم او ضيفتنا والضيفه الشرفيه تاعنا هي مشاهده ويشوف بلا ما نقول. مرحبا بك بيونا، مساء الخير. الله يسلمك، مساء الخير خويا. C'est un plaisir. Tout le plaisir est pour moi، الله يسلمك. اول مرة في un plateau sport؟ اول مرة، oui. يعني المشاهد راح يعرف اليوم، يكتشفك في domaine واحد اخر. Oui، pourquoi pas. بارك الله فيك. كاين زوج معنا راح نقدموهم. كاين اولا معنا زميلي وصديقي جمال رشدي، بارك الله فيك على الحضور، مرحبا بك.